النادي المصري طبعا مرنت معاهم. كان الدوري بتاعنا خلص، الدوري الممتاز كان شغال لحد شهر 8. طبعا جه احمد عبد الفتاح اتأيد ورمزي قايمه اولى. انا طبعا الجديد بيبقى قايمه ثانيه. فعرفت في اخر 3 ايام ان عصام الحضري مضى في المصري. فطبعا انا خفت ان انا اللي همشي. يعني عصام الحضري فعلا وقع للنادي وقع للنادي المصري وكده. فانا طبعا الكابتن بعت لي اروح له، كابتن حسام، رحت له الغرفه بتاعته. فطبعا انا قلت خلاص هيقول لي كلمتين ان انا اشوف نادي تاني او كده. لقيته بيقول لي انا عندي ثقه فيكو انت وزمايلك، وانا وكلم رئيس النادي قال له انا مش محتاج عصام. يعني هو بقى مع الاسباب دي بتاعته، ممكن كان في مشاكل قبل كده في نادي الزمالك او حاجه لما كان معاه او في كده، او انا كنت ماشي كويس. اعتقد كان بين الكابتن عماد المندوب وعصام الحضري ممكن